أيها الإخوة الأكارم، ما زلنا في باب النهي عن البدع ومحدثات الأمور. لقاؤنا اليوم مع الحديث الأخير من هذا الباب. روى الإمام مسلم عليه رحمة الله عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش، يقول: صبحكم ومساكم، ويقول: بعثت أنا والساعة كهاتين، ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى، ويقول: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. ويقول: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. ثم يقول: أنا أولى بكل مؤمن من نفسه، من ترك مالا فلأهله، ومن ترك دينا أو ضياعا فإلي وعلي، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. روى الإمام مسلم عليه رحمة الله عن جابر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه. وهذا كان هدي النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب بالناس. والآن نشرع في بيان مواصفات المخوف والمنذر لقومه، المحب لقومه وأهله، ما هو حاله وما هي صفاته وهو يخطب صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه. وهذه الأوصاف، احمرار العينين وعلو الصوت واشتداد الغضب، هذه ليست صفات كره من نبيكم صلى الله عليه وسلم للأمة. فليس كل من ارتفع صوته عليك يكرهك، وليس كل من على صوته عليك يريد لك الشر، بل إن من صفات المخوف المنذر أن تحمر عيناه من الخوف ومن الجزع ومن الحرص عليك، وأيضا علو الصوت. وأنا ضربت في درس من دروسي في هذا المسجد المبارك مثالا على هذه المسألة. قلت: هب أن جارك احترق بيته، ما هي الطريقة التي تنبه وتخوف وتنذر بها جارك؟ إن أنت تكلمت معه بصوت منخفض لن يأبه لإنذارك، ولن يتخوف ولن يحترز لكلامك. لكن لو أنك رفعت صوتك لتسمعه ولتفهمه أن الخطب جلل، وأن المسألة فيها حياة أو موت، هنا يتنبه، وهنا يحترز. احمرار العينين، علو الصوت، شدة الغضب، هذه الأوصاف هي من أهم أوصاف الناصح الأمين والمحذر المبين صلى الله تعالى عليه وسلم، حتى كأنه منذر جيش،
يعني حتى كأنه مخوف جيش. يقول صبحكم ومساكم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم شبهه سيدنا جابر رضي الله عنه بأنه بمثابة الذي ينذر الجيش من الأعداء أن يغير عليهم صباحا أو مساء، حتى كأنه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم، يعني أن العدو يغير عليكم إما صباحا وإما مساء، يخوف، ينذر، ينبه. ويقول أي صلى الله عليه وسلم، والحديث لسيدنا جابر رضي الله عنه راوي الحديث، ويقول أي صلى الله عليه وسلم: بعثت أنا والساعة كهاتين، ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى، يعني يجمع بين السبابة والوسطى، هذه هي السبابة وهذه هي الوسطى. يقرن بين أصبعي السبابة والوسطى، وهو كناية عن قرب الساعة. ولقد ذكر أهل الحديث وأهل السير أن ولادة محمد صلى الله عليه وسلم وبعثته الشريفة صلى الله عليه وسلم وموته كل ذلك من علامات الساعة. ويعبر نبينا صلى الله عليه وسلم بهذا التعبير: وهذا القرن بين السبابة والوسطى كناية عن قرب يوم القيامة، كما قال الله تعالى في أول سورة الأنبياء: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب، الحساب اقترب، يوم القيامة اقترب، معظم علامات الساعة الصغرى ظهرت. أقول معظم علامات الساعة الصغرى ظهرت في الأرض عياذا بالله تعالى. ويقول أي صلى الله عليه وسلم: أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله. يعني خير كلام هو كتاب الله. لماذا يا إخوة؟ أولا لأنه كلام الله تعالى. لماذا؟ لأنه الأقوم والأرفع والأعظم والأنفع والأسمى والأتقى والأجمع، كلام الله تعالى. فإن خير الحديث كتاب الله. إن خير مجلس تجلس فيه يا عبد الله هو مجلس يتلى فيه كتاب الله. إن خير مكان تكون فيه هو مكان يعظم فيه كتاب الله. إن خير كلام يطرق أذنيك هو كلام الله. إن أعظم الأوقات التي تقضيها في هذه الدنيا هي الأوقات التي تقضيها مع كتاب الله. أتعلم لماذا يا عبد الله؟ لأنك تكلم الله والله يكلمك، كما قال حبر الأمة وترجمان القرآن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: إذا قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا فأرعها سمعك، فإما خيرا تؤمر به وإما شرا تنهى عنه. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. ما معنى الهدي؟ يعني السنة.
الطريقة، الحال، السمت، الطريق، الشريعة، الشكل، الكلام، العبادة، الطاعة. قال وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن كل عبد يتبع هدي محمد صلى الله عليه وسلم هو عبد موفق مبارك. وإن كل عبد يتبع هدي محمد وسنة محمد صلى الله عليه وسلم في أمور دينه ودنياه إنه لعبد فائز في الدنيا والآخرة، عبد ناج من الشبهات، وناج من الشهوات، وناج من المصائب والملمات، ناج من مضلات الفتن، ناج من مضلات الهوى، ناج في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، أعظم هدي وأرفع هدي وأعظم سنة وأعظم طريق هي طريق محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه المعصوم، ولأنه المواكب، ولأنه المرافق بوحي السماء بأمر الله سبحانه وتعالى. ثم قال صلى الله عليه وسلم، وهنا موضع الشاهد: وشر الأمور محدثاتها. شر الأمور يا أخواننا، شر العبادات، شر أي عمل محدثاتها، يعني المحدثات الأمور التي لم تكن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي أمور؟ الأمور التعبدية التي يقصد منها التقرب إلى الله تعالى. إن كل طاعة، وإن كل عبادة، إن كل تشريع لا يسير خلف هدي محمد صلى الله عليه وسلم فهو على صاحبه رد ومردود، وصاحبه مخذول. وشتان بين العاصي والمبتدع. يا أخوانا، العاصي مهما بلغ في عصيانه، مهما بلغ في معصيته، إذا قلت له اتق الله، صلي، لا تزني، لا تشرب الخمر، يقول لك ادعو الله لي. يعترف أنه على خطأ، وأنه على معصية، وأنه على ذنب، وأنه على خطيئة، وأنه على تقصير، وأنه على زلل، وأنه على تفريط، وأنه على جفاء مع الله تعالى. فالتوبة إليه أقرب من التوبة إلى المبتدع. ليه يا أخوانا؟ قال لأن المبتدع يبتدع في دين الله تعالى، ويخترع في هدي محمد صلى الله عليه وسلم ما ليس منه وما ليس عليه، ثم يظن أنه على خير وعلى اتباع، وليس على اختراع ولا على ابتداع. المبتدع يجادل، يماري، يكابر، يتعالى عن أهل العلم. واعلم يا عبد الله أن الكبر معناه، ما معنى الكبر يا إخوة؟ الكبر هو غمط الناس، أي ازدراء، السخرية من الناس، الانتقاص من مقام الناس. الكبر غمط الناس وبطر الحق، يعني رد الحق. المبتدع مكابر،
لا يقبل الحق من أحد. أما العاصي بيقول لك يا أخي والله أنا على معصية، ادعي لي الله يتوب عليه. لكن المبتدع يجادل ويدافع عن بدعته من غير دليل ولا حجة ولا بيان ولا بصيرة ولا برهان ولا دليل، هكذا فقط. لذلك كانت التوبة إلى العاصي أقرب منها إلى إيش؟ إلى المبتدع. قال وكل بدعة ضلالة. ما معنى ضلالة يا أخوانا؟ ضياع عن الحق. وكل بدعة ضلالة. كل أمر ليس عليه أمر النبي صلى الله عليه وسلم هو ضلالة، ضياع، هلاك، خسار، بوار، تباب. كل بدعة ضلالة عكس الهدى. صاحب البدعة في تيه، صاحب البدعة في ضياع، صاحب البدعة في مشقة، في هلاك، في بوار. ثم قال صلى الله عليه وسلم أنا أولى بكل مؤمن من نفسه، أنا أحق بكل مؤمن من نفسه. من ترك مالا فلأهله، يعني اللي بيترك مال بعد ما يموت فأهله إيش؟ هم أصحاب المال. بيتقسم المال على من تركه مال ميت. إن ترك أب وأم وزوج وأولاد وإخوة، وبيتقسم المال على الورثة. قال من ترك مالا فلأهله، ما بقرب عليه. اللهم صل عليك يا صاحب النفس العفيفة، يا صاحب الكف الشريف النزيه البريء الناصع البياض صلى الله عليه وسلم. قال من ترك مالا فلأهله. شوفوا بالمقابل ومن ترك دينا، واحد مات عليه دين، ومن ترك دينا أو ضياعا يعني أطفالا وعيالا، مسؤوليات. ومن ترك ضياعا فإلي وعلي، أمره يعود إلي، فأنا بمثابة الوالد لكم أيها المؤمنون صلى الله عليه وسلم. والله تعالى قال عن نبيه عليه الصلاة والسلام في محكم كتابه النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، هو أرأف بهم وأعطف عليهم من أنفسهم. إذا كان الناس يزجون بأنفسهم في الشر والنار والهلاك والضياع، فنبينا صلى الله عليه وسلم هو الحريص على أمته، هو الخائف على أمته بعد موته صلى الله عليه وسلم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز يشق عليه، يزعجه، يقض مضجعه. ما هو عزيز عليه ما عنتم، أن يشق عليه أن يرانا نقع في العنت، في المشقة، في التعب، في الضياع، في الكفر، في الشرك، عياذا بالله تعالى. حريص عليكم. وهذه من أهم مواصفات القائد المربي الملهم الناجح المحبوب. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، يصعب عليه أن يرى الأمة في ضياع وهلاك وبعد عن دين الله تعالى. حريص عليكم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يملك نبيكم صلى الله عليه وسلم أعظم قلب وأطهر جنان، هو أرأف بكم وأعطف عليكم من أنفسكم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. اللهم صل وسلم على صاحب الوجه الأزهر والجبين الأنور نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب